السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون السمبوسك السورية. ان شاء الله تنال اعجابكم وبنينة بالبزاف. اذا نروحوا لمقادير العجينة. مقادير العجينة عبارة عن نص ملعقة كبيرة زبدة، ربع كاس زيت، ملعقتين كبار نشاء، نص كوب ياغورت ناتور، يعني نص علبة ياغورت ناتور، أو كاس إلى ربع ماء، 500 غرام طحين، ونصف ملعقة خميرة كيميائية. إذا نروح للطريقة. الآن ناخذ إناء ونحط فيه الفرينة اللي هي 500 غرام، ونضيف ملعقة كبيرة تاع الزبدة وربع كاس زيت، ونسيو ندخلوها لداخل بالشكل اللي راكم تشوفوه. بعد ما دخلنا ورملناه مليح راح نضيفو الماء والملح، طبعا نواشف، ملعقة تاع سانوج ننصحكم بها والله صدقوني الذوق تاعها يعني رائع جدا، حبة البركة، فوائدها عظيمة. ضيفوها وراح تشوفوا الفرق تاع الذوق. ونصف ملعقة خميرة. نخلطوا النواشف هما الاولين مع بعضها، من بعد نضيفوا السوائل اللي هما الماء الدافئ، لازم يكون دافئ، ونصف ملعقة او نصف كوب ياغورت ناتور. هكا نبداو ندخلو. من بعد نضيفوا الماء بالتدريج، قادرين تزيدوا فوق هذه الكمية وقادرين تحبسوا. انا زدت طبعا على حساب كمية، على حسب الفرينة اذا تشرب ولا ما تشربش. راح نضيفو لهنايا، زدت ضفت شوية ما. هذه العجينة ما تتعجنش وراح تلاحظوها بعد ما ترتاح، يعني قد ما خليتوها ترتاح قد ما مدت. هاي ليك شوفوا كيفاش تكون طرية، نخلوها ترتاح. ونروحوا نحضروا الحشوة. درت حشوة جزائرية 100%، درت حشوتين دجاج ولحم مفروم. لهنايا درت البصلة ودرت العيدان تاع المعدنوس، قليتهم مليح مليح، وضفت الفيونداشي، وفي الأخير ضفت المعدنوس الزيتون. وكان عندي دجاج، الفلفل الأسود طبعا، كان عندي الدجاج مقبل، كان طايب وكلش. ضفته في الحشوة وجا رائع، يعني اللي يفضل لهم دجاج ولا يقدروا يستعملوا هذه الطريقة. الملح ما تكثرش الملح لأنه رانا نضيفوا لها الجبنة. إلا هنايا أنا كان عندي فيونداشي كونجلي، كنت جبته يعني مسبقا، بصح ما حبش يدي كونجلا. إلا هنا نقعدو نخلطو حتى يطيب كلش مليح مليح، باش نضيفو المعدنوس والزيتون. تقدروا تضيفوا لي شامبينيون، تقدروا تضيفوا المايز. هاوليك زيتون مقطع صغير صغير مشلل مليح، نحينا له كامل الملح تاعو. والمعدنوس مقطع ثاني صغير صغير. نبيها قلت لكم فيونداشي هو اصلا ما يحملش الملح، لذلك ما نضيفوش الكثير من الملح في الاول. فيه الزيتون، فيه الفيونداش، عفوا الجبن. هاي لك العجينه بعد ما ارتاحت راح نوريها لكم كيفاش ولات. شوفوا
رائعة جدا. شوفوا كل ما ترتاح راح تمد نتيجة أروع. وهذه معجنتها ما والو، هاوليك الفيون داشي، وراح ندير الجبن يعني عادي. اللي هنا راح نوريكم طريقتين تاع الغلق انا اللي تعلمتهم من السوريين، يعني من الفيديوهات في اليوتيوب السورية. لهنا نستعملوا السرك، هما يجوا صغار، السمبوسة تجي صغيرة ما تجيش كبيرة، ما تجيش سوفلي ولا تجي صغيرة. الا هنا نفتحوها تكون ماشي خشينة وماشي رقيقة بزاف وين تتقطع عنا، يعني حوالي 3 مليمتر. هاي ليك، ونعمروها بالفيون داشي والجبنة. هاي ليك. هما السوريين ما يضيفوش الزيتون، ويديروا توابل 7 بهارات. لهنايا يغلقوها بهذه الطريقة، من بعد ياخذوها ويديروا كي شغل يرقوها طبعا ويغلقوها مليح، ومن بعد كي يبداو يديروا هذا الشكل هكا يقرصوها. ولا الطريقة السهلة واللي استعملتها انايا، راح تشوفوها معايا. هاي ديك. لهنايا قلت لكم بلي درت حشوة ثانية اللي هي الدجاج، كونجليت منهم. لهنايا يعني بعد ما تكونوا استعملتوها المرة الثانية ولا شوية تبدأ تشد روحها، نحلوهم يعني اللي تغلقونا مليح نحلوهم. اللي عجبتني كثر تاع الدجاج، هنا نغلقوها هكا ونشدو بالفرشيطة، نوقفوها شوية ونغلقوها. هذه هي سهلة جدا، ويعني على بالي متأكدة لا حيسيها بهذه الطريقة، خدت الطريقة الأولى تشد الوقت. الدجاج نقطعوه بالموس هكا صغير صغير باش ما يقطعناش العجينة هكا. ونقلوها في زيت يكون مسخن مقبل طبعا. عمليك اللي وجدتهم ودرتهم كاع بالفرشيطة يعني بلا ما نضيعوا الوقت. هاي ليك سخونة، نقلوها تكون شوية غزيرة يعني تكون فيها بزاف شوية الزيت. ما هما ما يحمروهمش مليح، بصح انا نحبهم محمرين. نتوما هما في الاصل ما يتحمروش بزاف، وانتوما شوفوا يعني اللي تخرج عليكم. كاين اللي يحبوا حاجه تكون محمره، كاين اللي لهنايا هامليك. راح يتنفخوا ويديروا هذوك الفقاعات. هذه الوصفه رائعه جدا. وهاي لك كيفاش خرجت من الداخل، روعة روعة. نتمنى تعجبكم وتجربوها بإذن الله، وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله. ما تنسوش تجربوها وتبعثوا لي في الفيسبوك.